أهلا بكم متابعي تعلم قواعد اللغة الفرنسية مستوى الديبيتون في الدرس ال 46 بس كومبليت، يعني تتم الدرس 46. في 46 تحدثنا عن كيف أشكل الزمن الماضي من الأفعال التي تنتهي ب RE ER و OER. وقلنا ما في إلا قواعد، بس دمج من خليط الأفعال، دمج باللي بتنتهي ب U، بتنتهي ب E، بتنتهي ب ES، بتنتهي ب ET. طيب أوكي، البارتيسيب. بعدين الدرس اللي قبله حيث تحدثنا على الأفعال التي تأخذ verb être في عند تشكيل باسي كومبوزي، وقلنا verb être بصرفه أنا الverb être بحط البارتيسيب البارتيسيب اللي بعده. وتحدثنا عن 14 فعل ما بيشتغلوا غير مع verb être بالباسي كومبوزي، واللي هي أفعال تتضمن حركة شديدة بما فيها ريستي ما فيها حركة بس لأن بقاء موجودة، لكن لقينا مثل صوتي، مثل كورير، مثل اعتبر مارشي حركة بسيطة، فبتاخد verb avoir. هذول بدهم حفظ، ما في مجال للحديث، حفظ حفظ حفظ. بهذا الدرس رح نتابع الباسي كومبوزي مع verb être، رح يفرجيني اياه بشكل واضح كيف أنا بشتغل عليه. ف verb عمول الباسي كومبوزي avec être suite، يعني هذا يتبع. فالverb de type arriver partir يلي حكينا مجموعة ال 14 فعل conjugaison complète كيف بيتم تصريفهم. فبقول je suis parti، فلاحظوا عطاني ملاحظة قال لي مع verb être بخلاف verb avoir البارتيسيب يتوافق مع الضمير، يعني مع الفاعل إن كان مذكر ولا مؤنث، إذا جمع ولا مفرد. je suis parti، parti بدون أ فيما إذا كان مذكر الجو، وإذا كانت الجو هي فيمينا بيكون فيها parti فيها أ. نفس الحالة لتويي بدون أ مع أ. il بدون، il est parti، elle est partie فيها أ. on parti على حسبه، إذا الأون فاعلة مفرد فبتكون إذا كان بارتي مذكر أون فبتكون بدون، إذا فيمينا أو. إذا أون بمعنى نو فبتكون فيها اس، بس بتاخذ باس. نو سوم بارتي أيضا نفس الشيء، الأو تعني الفيمينا، بس كلهم بدي أحطهم فيهم اس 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 لأنه عندي لهم جمع، حالة الجمع. في أو معناتها فيمينا وهكذا. ils sont partis باعتبار ils s بدون e، elles sont parties s. شو عم يقول؟ suivi d'un complément d'objet، ces verbes se construisent avec avoir. لكن رجع قال هاي الأفعال 14 شايفينها؟ عندما يأتي بعدها مباشرة يتبعها فاعل مفعول به، يتبعها مفعول به، فبتاخذ verb avoir عند تشكيل الماضي. يعني sans complément قول elle est sortie، هي ذهبت خرجت. elle est entrée دخلت. elle est descendue هي نزلت. فما عم قول نزلت شو، لكن وقت بيجي عندي بعدها إذا إجت بعد elle a sorti le chien، أخرجت نزهت الشيان الكلب. elle est rentrée la voiture، رجعت أو أدخلت entrée دخلت السيارة. elle est descendue la poubelle، نزلت كيس الزبالة. فبنقول إذا كان عندي كلهم كومبليمون يعني مفعول به، كومبليمون هون كومبليمون دوبجي مفعول به، مفعول به نسميه مباشر، يعني ما في إطلاقا أي حرف جر. فعندها كافة هذه الأفعال تأخذ عند تشكيل الماضي، تأخذ شكل الماضي مع verb avoir. كتير مهم هالدروس هاي كتير، بدي المعلومات يعني تتكاثف. بدي أحفظ 14 فعل
وعرف كيف يصرفون وكيف يتوافقوا مع الفاعل. رجع قال لي هدول صحيح قاعدة هيك، لكن دغري استثنى القاعدة وقت بيجي كومبليمون. كما انه قال لي تعي هون كمان في عندي لي فيرب برونومينو se construisent avec être. مرينا سابقا على الافعال البرونومينو اللي بيكون الفاعل فيها انا جو مي لاب جو مي ليف جو مي برومني، فبكون انا عم اعملها مع نفسي. فهون عم يقول لي هاي الافعال ما بتاخذ غير فيرب، هاي ما بتاخذ غير فيرب، هاي ما بتاخذ افوار ابدا. فلي برونون se placent devant le verbe être. فكيف بيصرفها؟ إذا أخذنا se lever قول je me suis levé، tu t'es levé، il s'est levé، elle s'est levée، on s'est levé، nous nous sommes levés، vous vous êtes levés، ils se sont levés، elles se sont levées. فالlever تاخذ إذا كانت إذا كانت مذكر تاخذ accent aigu، إذا ما قلناش نضيف لها نفس الشيء nous sommes تاخذ ES إذا كانت féminin. Le participe passé s'accorde avec le sujet du verbe être. هذا اللي حكينا عنه، إن البارتيسيب باسي كل هالشيء اللي حكيته على ولا ES ولا بدون هذا اسمه d'accord, s'accorde. Le participe passé s'accorde avec le sujet du verbe être. يعني il est parti هذا مذكر، ils sont partis حطينا له S. Elle est partie للمؤنث، elles sont parties حطينا له ES. Il s'est levé هذا pronominal، il s'est levé و ils se sont levés avec ES. Elle s'est levée أخذت elles se sont levées أخذ ES لأنه féminin و pluriel. الدرس أنا بعتبره من الدروس الهامة. الدرس 46 درس هام جدا جدا جدا، لأنه حيبقى معنا على طول هالأحكام نحاول نتعلمها ونفهمها، نحفظ الأفعال، نحفظ هاي القاعدة كتير مهمة. إذا في كومبليمون بصير عندي فيرب أفوار بصرفها مع أفوار، توافق هذا شيء طبيعي، والبرونومينو دائما مع فيرب être. رح نشوف الإكسرزيس نتدرب عليه. كونجوغي أو باسي كومبوزي، être ou avoir complété au passé composé. شوفوا شو بياخذ هذا ولا إذا بالكومبليمون ولا لا. être avoir complété au passé composé. أيضا répondez au passé composé. صرف افهم الجملة. décrivez les actions au passé composé. حاول انك توصف الافعال الاحداث اللي بدي اياها انا، مثل مسافرين في الليل، de jeunes filles avant une fête، الفتيات قبل العيد شو بيعملوا. ف دول التمارين حاول اني احلهم بحيث يثبتوا لي النظري اللي اخذناه بالقواعد. حاول اطلع على الحل وشوفوا هذا هو الحل. إذا خربط أو إني ما بعرف ارجع له برد. إذا شيء ما عرفته كمان ممكن أنا أرجع للتمارين برد، أنا أحذف بعد ما أخذت فكرة عنه وأرجع أكتبهم لحد. في نهاية الدرس أتمنى لكم أسعد الأوقات مع دروس اللغة. وصلنا الدرس 46، الكتاب رح ينتهي إن شاء الله. أتمنى لكم أطيب الأوقات، إلى اللقاء في الدرس القادم.